السلام عليكم متتبعي متتبعات قناة مريم مريومة، مرحبا بكم معايا مرة أخرى. اليوم جبت لكم وصفة الكيكة ديال ال bounty cake اللي كما كتشوفوا كتجي زوينة وكتجي هشيشة ورائعة، كتبرد في هذا الصيف وهذا الحر ديال الصيف. كنحتاجو في الكيك ديالي المعتمد عندي اللي ديما كنشاركو معاكم واللي دائما كنخدمه. هنايا كندير نواشف، عندي جوج كيسان ديال الدقيق، 3 د المعالق ديال الكاكاو اللي ما كيكونش مر، كيكون نوعية جيدة، 3 ديال الخنيشات ديال الخميره ديال الحلوى. هنا في الخلاط كنديرو كاس ديال السكر، قبيصه ديال الملح، وثلاثة ديال البيضات. كنطربوهم مزيان. من بعد كنضيف واحد نص كاس ديال الزيت، كنبقى نطرب ونزيد الزيت. من بعد ما يطرب ليا كندير النواشف اللي خلطتهم وكنزيد لهم معلقه ديال الخل وكنديرهم في الطاوه اللي هي 40 على 26. من بعد ما كطيب ليا الكيكه كنسقيها بالحليب والنسكافيه. هنايا الكريمة او الحشوه ديال ال bounty، كندير هنا يطرو ديال الحليب، كاس ديال السكر، كاس ديال السميده الرطبة اللي كنديرو بها الحرشه، وكاس ونص ديال noix de coco. كنديروهم، كنزيد لهم معلقه ديال الزبدة وواحد شوية ديال ال vanille، كنحركهم مزيان، كنديرهم فوق البوطه حتى كتعقد لينا الكريمة بحال هكا. من بعد كنديروها وهي سخونة فوق الكيكه، كنزيدو لها الكريمة. من بعد ما كتبرد لينا bounty كنزيدو لها كريمة ديال الشوكولاتة اللي بارطاجيتها معكم مرارا وتكرارا. رجعوا الفيديو السابقة تلقاو هذه هي النتيجة. كنتمنى انها تعجبكم.